Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien et en bonne santé. Je vous trouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo et avec un sujet très important pour les gens qui résident en France. Et il y a des gens bien sûr qui connaissent pas que la loi en France en 2020 est changée. يلا نبدأ معاكم بلا première loi اللي تبدلت في فرنسا اللي هي لا لوا دو شوماج. قبل أعزائي وأحبائي اللي يتابعوني كسوسوا من فرنسا ولا من الوطن، الناس دي ما تعرفش لو دروا شوماج. هي انك تخدم 6 اشهر، تخدم 3 اشهر، تخدم يعني اون اني دو اني عندك دروا في الشوماج، وتبقى تجيك كل شهر لو سالير لو ميم سالير اللي خدمتي بيه حتى نهاية المدة. الآن le droit de chômage, avant il faut travailler 2 à 3 mois ou bien un mois ou bien une semaine عندك droit في الشوماج عقد la période اللي خدمتيها bien sûr. لكن الآن il faut travailler 6 mois pour avoir le droit de chômage. يعني لازمك تخدم 6 أشهر عزيزي باش يكون عندك الحق في الشوماج. إذن الألوى اللي تبدلت الأولى هي في الشوماج. يعني نروح الآن إلى الألوى اللي تبدلت الثانية اللي هي بالنسبة للناس اللي قدموا ديميسيون، يعني اللي داروا استقالة. avant pour les gens اللي يقدموا ديميسيون ما كانش عندهم الحق في الشوماج. الآن تبدلت القوانين. avant الناس اللي داروا ديميسيون راح نفهمكم un petit truc لأنه الناس راهم فاهمينها بالخطأ. Par exemple, tu as travaillé dans une entreprise 3 ans ou bien 5 ans et كنتي انت عزيزي كنتي نعم un salarié كيما نقولوا supérieur، يعني tu touches vers les 3000 euros. هكا دوما نسميهم دي salariés supérieurs. هنا بول امبلوا فهموني مليح، بول امبلوا دارت لهم يعني كيما نقولوا شيء خاص بالنسبة ليهم، يعني عندهم ضغوة في الشوماج. لكن بعد التحقيقات ويكون المدة شوية طويلة، لكن بإذن الله راح يكون عندهم ضغوة في الشوماج لأنهم كان السالير تاعهم مليح بزاف، يسميوهم دي سالاري سوبيريور. بالنسبة للناس اللي داروا ديميسيون ديريكتومون من لونتربريز ما عندهمش لو ضغوة يعني في الشوماج، اللي يخلصوا اقل من 1000 اورو واللي عندهمش ظروف يعني تخليهم انهم يديروا ديميسيون، داروا ديميسيون جوست كوم سا، حبوا يحبسوا العمل. اذا كما قلنا كاين كما نقولوا سوف لي سالاري سوبيريور اللي عندهم الحق. نروحوا للوا الثانيه اللي هي تتعلق باللابيال. لابيال اللي هي منحه تعاونك بها لاكاف في السكن. هذه المنحة كيفاش رايحة تكون؟ رايحين يشوفوا avant راح نقول لكم كيفاش تبدلت لا لوا. قبل بور لي جون يتابعوني قبل كيما راكم تعرفوا للناس اللي ساكنين في فرنسا، قبل راهم يشوفوا لو ريفوني تاعك تاع 2 ans avant. يعني باغ اكزومبل اوني ان 2020 رايحين يشوفوا لي ريفوني تاع 2019 2018. لكن الان راهم يشوفوا لي ريفوني تاع العام اللي فات فقط، يعني 2019. وبالنسبة للابيال كما راكم تعرفوا vous faites une déclaration chaque 3 mois في لاكاف. يعني كل واحد عنده موقع خاص به اللي يدير فيه déclaration trimestrielle. إذا اللوا الأولى اللي تبدلت هي الشوماج، ثانيا هي لابيال، ثالثا هي لا CMU. لا CMU هي complémentaire de santé solidaire. الناس اللي عندهم لا CMU الناس اللي يكون الدخل تاعهم ضعيف، يعني ما يديباسيوش اون سيغتان سوم في السالير تاعهم. لا سي ام اي يلا نبدا معاكم. بالنسبه للناس اللي تستفيد من السي ام اي كي تعود شخص واحد il faut pas que tu dépasses les 746 euros. بالنسبه للكوبل pour 2 personnes il faut pas que qu'il dépasse les 1119 euros. بالنسبه للي كوبل avec des enfants il faut pas qu'il dépasse les 1343 euros. هادو الناس il a dépassé le plafond. Comme moi personnellement j'ai pas droit de CMU, je suis en couple mais j'ai pas droit de CMU parce qu'on a dépassé le plafond de 1119 euros par 2 personnes, donc on n'a pas droit de CMU. هكا باش تكونوا تفهموا لانه هذه CMU يمدوها للناس اللي الدخل تاعهم ضعيف. نروحوا الان
الشيء الرابع اللي تبدل القانون في فرنسا اللي هي للناس اللي دايرين لازيل. الناس اللي دايرين لازيل، نعم، اللي راكم على بالكمش بيها، حذاري ثم حذاري. نعم، الناس اللي دايرين دوموند دازيل ويروحوا يقدموا وثائق يعني باه يديروا لي بابي، راهي تبدلت لا لوا، تبدلت. نعم، لا لوا او فرانس راهم عادوا يمدوا لهم كارت دو بايمون. راح نشرح لكم سي كوا لا كارت دو بايمون بور لي دوموندور دازيل. نعم، الناس اللي ما تعرفهاش، كيما انا باغ اكزومبل جي اون كارت، باغ اكزومبل سوي على بنك عندي اون كارت نقدر نستعملها كيما نحب، لكن لي دوموندور دازيل راهم عندهم اون كارت دو بايمون، سي با اون كارت دو كريدي، يعني ما تكونش عندهم من 2020 وصفة صاعدا رايحين يكونوا يراقبوهم كيفاش يصرفوا نعم يصرفوا النقود اللي تمدها لهم لاكاف. اللي اذا لقاو انه لو دوموندور دازيل يشري لامبورت كوا، يعني اذا لقاو انه يصرف المال تاعو في حوايج يعني ماهيش مستحقة، يعني يكون عنده مدخول تاني باه تفهموني مليح، وهادوكا يستغل صور تاع لا كاف جوست باه يشري بيهم باغ اكزومبل دي تروك بور لا فامي، بور يعني يبعثهم للبلاد هكا باش تفهموني بطريقة يعني ديريكتومون. يعني دوموندور دازيل فهموني مليح، لو دوموندور دازيل سي كوا، يعني لاجئ وعلاه يمدولو هذيك لا كارت دو بايمون، يمدوها له باه ما يكونش هما في بالهم اللاجئين راهم يتعرضوا يعني لبرا، نعم يتعرضوا الى باغ اكزومبل ياغريسيوهم ولا هكا، اذا يمدوا لهم هذيك لا كارت دو بايمون باه ما يكونوش يحملوا لارجون يعني في لي بوش باه ما يتعرضوش لي زاغريسيون اي تو سا. اذا كان هذاك اللاجئ يستعمل لا كارت دو بايمون في امور يعني واضحه انه ما يشريش بها الاكل، ما يشريش بها الامور اللي تخص به يلهو بها، يعني راهو يتم استدعاءه ويتم سحب لا كارت دو بايمون. عندي هنا كيما نقولوا صوف هادوما اللي نحضر عليهم لي دوموندور دازيل اللي عندهم كارت دو بايمون اللي عاطينهم ايبرجمون، ما نهضرش على الناس اللي سون ايبرجمون اللي عاطينهم ايبرجمون، يعني اللي راهم معترفين بهم في الدولة الفرنسية. نروح الآن إلى لو regroupement. لو regroupement أعزائي تبدلت لا لوا ان 2020، إذا الناس اللي راهي حابة تجيب إن شاء الله الزوجات تاعهم اللي حابين يجيبوا الأزواج تاعهم من الوطن، تبدلت لا لوا دو regroupement فاميليال. هي انه كانوا بكري دومونديو انك تكون اكثر من 18 موا ان فرانس، الان تبدلت لا لوا راح تكون فما اكثر. افون كانوا دومونديو لو سميك، الان راهم ديسيداو انه ما يكونش يلتوش لو سميك، يكون فما اكثر، يعني il dépasse les 1117 euros. هذا السميك ماهوش يعني مطلوب الان في الغروبمون فاميليال. كانوا افون يدومونديو لي 12 فيش دو باي، الان راهم رايحين يدومونديو 24 فيش دو باي فما اكثر، لانه كاين بزاف تزوير، كاين ناس بزاف يديروا دي يعني دي فو بابي فرانشمون. الان ايضا بالسكن كانوا يدومونديو 22 متر كاري جوسكا 28، الان راهم رايحين يدومونديو 30 متر جوسكا 38 متر. بالنسبة للسكن هذا اللي عطيته لكم له في الغروبمون فاميليال يتبدل في 2020، وان شاء الله تكونوا على علم به قبل ما تدفعوا اي ملف هكا باه ما يكونش عندكم لو ريفيو. إذن الناس اللي للهجرة يعني اللي حابين يقدموا تأشيرات بدلت شيء ما بقاوش إن شاء الله تسمعوا هذا الفيديو وتكونوا على علم، راهم ما بقاوش ياكسبتيو للناس اللي عندهم دي ديبلوم نون سوبيريور. ديبلوم سوبيريور سي كوا؟ ديبلوم سوبيريور يعني تكون مهندس، تكون عندك اون ليسونس ما فوق، هادو الناس يقبلوا لهم إن شاء الله. إذا قدمتي أنت ان دوسي يعني تاع الهجرة، يعني ملف تأشيرة السفر، وتكون عندك
نعم تكون عندك مهنة كحلاق جزار جو سي با دي ميتي يعني نورمال، يعني نلقاو هادو الميتي في فرنسا متواجدين بكثرة، راهم ما بقاوش يقبلوا هادو الميتي بزاف. يعني لازم لكم تشوفوا هذا الشيء لانهم ولاو يدومونديو لي ديبلوم سوبيريور، يعني الادمغة. هكا باش تفهموني، راهم ولاو يحبوا بزاف يجيبوا الادمغة الى هنا للخارج، دي ديبلوم سوبيريور. نروح معاكم الآن لا بونسيون أليمونتير للناس. حنفهمكم في واحد الحاجة. لا بونسيون أليمونتير للناس اللي عندهم سيباراسيون دو كوبل، يعني أنتم راكم سيباريين، ما بقاتش الآن الزوج يمد للزوجة تاعو ديريكتومون اون فرانس. لا بونسيون أليمونتير يعني رايح لا كاف هي اللي رايحة تتكفل بهذه المهمة لتفادي كل يعني الأشياء الغامضة. نعم رايحة تتكفل لكاف، راح يهزوا لوريب دو ماري يعني تاع الكونجوان، ورايحين يهزوا من لوريب هذاك لاسام يحطوها في الكونت تاع الزوجة، هكا باش تكون المهمة يعني على عيونهم، ما يكونش هناك أي أشياء غامضة. نروحوا الآن لو ريجيم، ان نوفو ريجيم ان فرانس للناس اللي ما على بالهاش. اذا لو ريجيم هذا يسميوه ان ريجيم تاع لي كوبل اللي هو مهم جدا جدا، اللي هو لو ريجيم ماتريمونيال. هذا الريجيم ماتريمونيال اللي هو بور لي جون اللي عندهم باغ اكزومبل دي كريدي، يعني باغ اكزومبل الزوج تاعك راهي حاب يدير ان كريدي، حاب يحطك معاه في الكريدي، ولا عندكم باغ اكزومبل اشياء يعني موروثه، عندكم منازل، عندكم سيارات. هذه المهمه تتم عند مجيء الزوجة في السنتين الأوليتين، يعني لي بروميير اني كي تجي لفرنسا. إذا كان الزوج تاعك عنده أشياء ثمينة راح يديكلاري اسكو عند لا سيباراسيون راح تتقاسموا هذه الأشياء بالنسبة للزوج والزوجة، أو رايح نورمال. راح نفهمكم حاجة، لو ريجيم ماتريمونيال يعني on sépare les biens، séparation des biens، séparation تاع الأملاك. يعني إذا سيباريتو كل واحد يدي الأملاك تاعو، هذا اسمه لو ريجيم ماتريمونيال. عندنا ان اوتر ريجيم اللي هو لو ريجيم كوميونيتي يونيفرسال، اللي هو انكم إذا تسيباريتو رايحين تقسموا كلش على اثنين. هكا باش تفهموني مليح. كاينه حاجه ايضا اللي هي الاس اس للناس اللي ما عندهمش لا سي عندهم الحق في الاس اللي هي ان شيك تمدهولك، يعني باش يعني تخلص لا ميتويال تاعك على برا كيما نقولوا، للناس اللي ما عندهمش دغوا في السي ولا عندهم دغوا يعني في لي شيك. والناس اللي يعني كيما قلنا ديباسيو لو بلافون راهم ديروا اون ميتويال مع لونتربريز تاعهم ديريكتومون ورايحه تخلص لهم النصف، يعني لو تي بيون، هكا باش تكونوا فاهمين مليح. اليوم اعزائي واحبائي جبت لكم لي لوا اللي تبدلوا في فرنسا، ومازال نفيدكم ان شاء الله. تابعوني على قناتي ان شاء الله، راح نفيدكم بزاف للمغتربين، للناس اللي حابه الهجره. انا نحب نفيد يعني نحب نفيدكم اعزائي، هكا باش تكونوا على علم بكل القوانين، ما تكونوش تدفعوا لي دوسي وانتم على غير علم. ما تنساوش سابوني بور لا شين et لايك بور لا فيديو اذا حبيتوا تسمعوني من جديد. الى اللقاء.